السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله الكل بخير، صحة وسلامة. طبعا يا ولد جبت هاي الحنطة، الكيلو مالتها ب500، يعني رخيص كلش. حنطة ب1000، تدرون تسعيرتها من الحكومة هي 800، بس هاي لان تعبانة جبت الكيلو هاي ب500. هذه شنو، نحاول نسوي اكل للحمامات مناسب والكل يقدر عليه. طبعا اكو جماعة يقولون اذا وسخة تتمرض عندك الحمام. طبعا يا ولد انا جاي احكي عن تجربة، يعني انا الحمد لله والشكر طلعت حمامات وبعت، طلعت وبعت، يعني خير من الله، بس مو كلنا نصوره يعني ونشره، هاي للفائدة. وهذا الحمص المطروح مال الكمية، الكيلو مالته بربع. هسه بعدني ما خالطه، يعني هاي جهة واحدة بس خلطتها، هسه اطلع من جوا واخلطه، راح اخلطهن سوية. طبعا خليت عليها هاي الكمية مال خبز يابس، فهم راح اخبطها. هاي الكمية تضيع طبعا، يعني اقل من كيلو. هسه هاي الخلطة كملتها. طبعا هذه بعد الخلط، طبعا هاي وسخة الحنطة، بس عادي، حتى هاي بيها الاسود، بس عادي انا هسه من جاي اشمر هني، شوفوا حتى الاسود هذا ياكلنه، جاي نطيله الشعل. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. انا تذكرون عندهن مقاطع قديمة، هذني هذا لحد الان ما عندهن بنات، بس ذني كلهن فقط هذا المشكول، مو اخوهن، هذني كلهن اخوات من بطون مختلفة. هسه جاي يشوف هذا الاسود وذاك الاسود، هذا هسه يشوفني يقول بطن واحدة، بس ذني لا، ان اخوات نفس الاب والام، بس بطن يختلف عن بطن. وهذا البي ابيض شوفوا، وذاك البي ابيض، هذا هم يشوفني يقول بطن واحدة، بس ذني اب وام نفس الاب والام، بس بطن تختلف. والرصاص وذاك الرصاصي همين من اب نفس الاب ونفس الام، بس بطن تختلف، سبحان الله. ونفسهن هذني شوفوهن نفس الاب والام، وذنيك هم اخواتهن، بس ذنيك اكبر شي. هذا الاحمر، وهاي هسه اصور لكم الامهات. اللهم صل على محمد وال محمد. هاي الاب وهاي الام. طبعا الام جبتها من ثامر، ولد موجود هلا بالدوايه الدمهكة، هو وجماعة يعني وياه تقريبا 3 4. وهذا الفحل جبته من الناصرية، عندي مقاطع قديمة للفحل ما مقتنع بيه، بس الطيرة ما شاء الله. وهسه بناتهن اللهم صل على محمد وآل محمد خير من الله مطيارهن. طبعا انا للونسة الاشعة تونس عليه، يسمونه بصراوي انتو. ما شاء الله. طبعا هذا لزمته الطير، صار له فترة موجود عندي هنا، شاكله. هسه عنده بنات بالبرج، بناته هذا زوجته على ذيك الطيرة بنت الأحمر وبنت هذا هنا نفس رس واحد قلت لكم، زوجته علي بالبداية غير البيضات، بعدين قلت لا خله بقيه نشوف شنو فيلمه. الأرافل هم موجودات إن شاء الله، بغير مقطع أصورهن لكم.